بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. معكم مفتاح مستلزمات الحلويات، جيناكم فيديو جديد. الفيديو هذا اللي حبينا نطرقه الى موضوع جديد وموضوع شائك، موضوع هذاك الخطرة يسقسيو الناس واش هي احسن شيكولا راكم تخدموا بها les gâteaux تاعكم. هذا سؤال نحبوا الناس اللي تابعنا والناس اللي على بالها بالامور تاع الشيكولا والناس اللي متمكنه، كل واحد كيف يهضر لنا وكل واحد كيف يقول لنا. حنا حبينا نعرفوا من المتابعين ديالنا ونشوفوا الحاجه اللي يتبعوها الناس واللي تخرج عليهم. الانواع تاع الشيكولا بزاف، ماشي غير هذا. واش هو؟ احنا جبنا لكم ثلاث انواع اللي معروفين مليح. كاينه دادا، دادا الناس تقول لها فيجيكاو، هي فيجيكاو هذه دادا، فيها الحليب وفيها الكحله وفيها البيضاء. والشيكولا اللي يعني راهم الناس يهضروا عليها بعد بزاف هذه الوجدان. الوجدان بعد بالانواع ديالها، في ال noisette، في البيضاء، في الشيكولا بالحليب، وعندكم الكحله. هادو اللي باينين تسمى الناس دومونديوهم يا خوتي. وحنا سيينا هذه ومعروفه، يعني معروفه la saveur. هاي لك شيكولا، هاي لك هذه la saveur بالالوان والاذواق، حتى هي يعني ما شاء الله، يعني خدمه ديالها نظيفه ومليحه. هاي كما هذه، هاي fraise. donc كي تجي دير la tarte ولا حاجه ولا تخدم خدمه، ما على باليش كيف هذاك كل واحد واش يخدم les gâteaux تاعكم، يعني الناس كل واحد وكيف يهضر لك. هذه تيجي ملونه فيها بالاخرى، ها قلنا ملونه بالاذواق ديالها. درك انتوما الاختيار راهو ليكم، درك كل واحد كيقول لك، كاين يقول لك ها وانا ما طلعليش، ما خدمتليش مليح. ما درك طريقه التحضير هذاك كل وحده، كل مره كيف دير طريقه التحضير ديالها. طريقه التحضير راهي تلعب دور، وما تقوليش الشيكولا ما مليحاش، ما كانش من هذه ما مليحاش. كما هذه la saveur، الله غير ما شاء الله. واش هو كل بلاصه وكيف يخدموا. في المناطق مثلا اللي صغيره هذه اللي ما عندهمش بدائل، تلقى الشيكولا عندهم زوج انواع ولا ثلاث انواع، تحتم عليهم الناس كاع تخدم بها بالنوعيه هذه. يقول لك non، يقول لك اودي ما حنا موالفين نخدموا بدادا. بغا تعطيها مثلا la saveur ولا تدخل الشيكولا نوعيه جديده، بغا تدخل وحده نوعيه جديده مليحه والخدمه ديالها متقونه ونظيفه وكلش، تقول لك لا ما نعرفش نخدم بها، انا نخدم موالفه بدادا، نخدم بدادا. هي دادا مليحه، ما قلناش ما مليحاش دادا، حنايا ما نعرفش نقولوا ما مليحاش، وما ناش نقولوا نوعيه هذه ما مليحاش ولا هذه ما مليحاش. حنا رانا نقولوا باللي chaque fois يدخل على ال produit مليح تسييه، يسيوه الناس، هذا وضح العلم. ومثلا كاين les produits تاع الخارج، حنا les produits اللي ملاح ومنا ما كنجيبوش فيهم، حنا نجيبو غير في الحاجه مثلا. داك تولي تتبع المشتري تاعك، تولي تتبع الناس باش تخدم. قادر تجيب مثلا les produits نجيبهم، انا عييت نجيب les produits parce que علاه في المنطقه صغيره نجيب les produits تاعي نطيشهم حتى نتبيريماو وما يتباعوش. واش يقولوا لك؟ ما مليحاش. كيف ما مليحاش؟ تمسخر بيها مليحاش. روح دخلوا لسميره، دخلوا اليوتيوب، القنوات تاع الطبخ اللي كبيره اللي راهي تخدم. شوفوا اليوتيوب، اليوتيوب déjà تلقاه ما شاء الله، يعني تلقى الانواع ما شاء الله. وكاين اللي ما يخدموش بهادو كاع، كاين انواع خلاف. كون جينا نخدموا بالانواع ديال يخدموا فيهم الجماعه تاع الترك وتاع المروك والجماعه، خدمه نظيفه، خدمه de qualité، باهيين ملاح ما شاء الله، يخدموا لكم ما شاء الله. هذه هي، احنا حبينا نقولوا هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. عندنا ثلاث انواع نتاع اللي حنا هنا الشيكولا اللي نخدموا بها. انتوما بينوا لنا ووضحوا لنا واش هو النوع اللي انتوما تبغيوه واللي تحبوا تخدموا به les gâteaux تاعكم. والسلام.